خرج له 12، لحد الان مازال ما بانش. اللي شافه والله يعيط لنا، ورانا متوحشين قبل ما نقولوا. وما روحش داير حسابه، روح في كلاكيطه تاع نيلو، في سروال normal، كيما كان نايض من فراشه، شرا الخبز والحليب وخرج يشري الحوت. هذا ما كان. كي حوست ما لقيتهاش. اليوم 13 يوم راني شاعله على ولدي، ما جاش عيد ولدي. ولدي نظر يقابلني على الذبيحه، يشوط معايا، يغسل معايا. ولدي محلبه زعما غير قاعد وروح. ولدي للدار، راني ميته، راني محروقة عليك، راني مريضه، تخاف تجي ما تصيبنيش. في 12 جويلية 2021 ورانا نحوسوا عليه، وما راهي مغبونه وبوه راه طايح وما هي طايحة. اللي شافه بالقدرة تاع ربي يتصل بينا ولا يعيط لنا. ما جاتنيش عيشه بلا بي، وابي وماما كاع راهم طايحين، بغيت غير اللي يجي. ماما مريضه غير الاربعة.